اصوات الولاد بالباك جراوند، شي كتير حلو. مرحبا، معكم ريبيكا. الفيديو اليوم هو فلوج داي ان ماي لايف. مثل ما يكون شايفين الباك جراوند تبعي مش هي الباك جراوند اللي انتم معودين عليها. انا اكشولي مخيمه اليوم وهيدي خيمتي. رح كون عم فرجيكم كتغيير اي ريلاكسينج داي، لانه اذا حاضرين فلوجز يلي انا عملتهم قبل يوجولي بيكون الفلوجز اي فيري برودكتيف داي ونهار كتير مخفوق. اليوم هو عكس الايام اللي انا كنت معوده صورون، اليوم هو اي ريلاكسينج داي. فرح كون عم شارككم تفاصيل كتيره كيف انا بقضي نهاري بالتخييم، كيف منسيسر امورنا بالتخييم. فاذا بهمكم تشوفوا كل هول التفاصيل اكيد خليكم عم تحضروا هيدا الفيديو. بس ما تنسوا اول شيء اكيد بحيرة لحظه انتم عم تحضروا الفيديو، اذا حبيتوا انكم تعملوا لايك للفيديو، تتركوا لي تعليقاتكم تحت وتشاركوا هيدا الفيديو مع رفقاتكم وتبعتوا اللينك، وكمان تعملوا سبسكرايب للشانل تبعي، ضووا جرس تحت حط كلمه سبسكرايب دائما يوصلكم معلومات من يوتيوب كل مره بطلع فيديو جديد. واكيد تروحوا تعملوا لي فولو على انستغرام وعلى تويتر، سبيشلي انستغرام لانه انا كثير اكتف هونيك. واذا كان حيلا حدا منكم عنده حيلا سؤال، انا دايما موجوده على الدي امز حتى اجاوبكم وقد ما في جرب ساعدكم. وهلا خلينا نرجعكم بالزمن لورا لاول موعد حتى تشوفوا انا كيف وعيت وتشوفوا كيف قضيت نهاري لاخر لحظه قبل ما انام. صباحو هلا الساعه 8:03. اول شي رح اعمله هو انه انا هاي شي الاغراض من الشنطه اللي وراي، روح فرش اسناني، غسل وجهي، غير تيابي، البس actual clothes، اطلع ديسن قدام العالم، لانه كيس بدكم ملاحظين سوري I'm gonna keep it in this video حتى نخليه قد ما فينا realistic. وتتناموا بالطبيعة يكون في كتير سقعة، بتكونوا مغطيين ب600 الحاف وحرام وكل هالقصص. لبست من فوق بس من تحت بعدني بالبيجاما، وهلا عم بلبس اسمها دريه تقدر روح على الحمام حتى فرش سنين عم كل هالقصص. هيدا الفلوج رح كون عم بحط لكم موسيقى اكتر ما عم بحكي، لانه ماني لحالي وانا بالطبيعه. غراضي معي، خلينا نروح. هيدي هي خيمتي، هيدي هي الطريق اللي بنزل عليه حتى نروح على الحمامات لهونيك. هون مطرح ما كنا بنقعد حتى ناكل. ان كيس ما نكون حاضرين، انا لاستير صورت لكم فيديو عن شو بتعوزوا تتخيموا، رح لكم اياه بزاويه السكرين وبخانه المعلومات تحت. مثل وقت تكونوا بالبيت بتخلصوا ترويقتكم وبتفوتوا وبتزبطوا تختكم. انا هلا خلصت ترويقتي وماشي على خيمه لحتى ظبط اوضتي لانه هيدا المنظر مش مزبوط. وهلا بما انه خلصت تظبيط الخيمه كلها، يعني صارت كتير مرتبه، صار وقت انه بلش ظبط شكل، لانه حتى لو كنا بالطبيعة مش غلط انه to take care of ourselves، و especially نحط SPF. هلا انا كان لازم احط SPF اول ما وعيت بس I didn't صراحة. بلش انه مشيت شعري. كل اللي مطلعته معي انا سكين كير هن اي كريم اللي عم تشوفنا عم حطه هلا،
داي كريم والاس بي اف يلي هو لو شو ما كان، حتى لو ما حطيت لا اي كريم ولا داي كريم اي دونت سكيب اس بي اف. وسنة الماضي كمان وقتها صورت لكم شو بتعوزوا للتخييم، صورت لكم another فيديو رح لكم اياه هون، رح لكم اياه بخانة المعلومات تحت. الفيديو هو a beginner friendly makeup، شي كتير هين خرج كل يوم للبنات يلي ما بيعرفوا يحطوا ميك اب بمينيموم برودكت. it's very easy وفي شوية تريكس بقد الفيديو. it's one of my oldest videos. كتبت كتير هاند كريم كتبت كتير فيس كريم بس it's okay. so إذا بهمكن تعرفوا تعملوا الميك اب تبعكم بمينيموم برودكت you should go and watch that video. وكل الفيديوز رح اشكلكم اياه هون واكثر من هول الفيديوز على طول بتلاقوهم بخانة المعلومات تحت. شو اذا عندكم حيلا سؤال or any idea رح تلاقوها دايما بخانة المعلومات تحت. ورح اعمل البلاي ليست للفلوجز اللي صرت انا عملتهم اخر تايم، يمكن هيدا خامس واحد I think، ما بعرف يا رابع يا خامس واحد خلال سنة. رح اعملهم بلاي ليست، بتلاقوا على البلاي ليست بخانة المعلومات تحت ورح احط لكم اياها على البلاي ليست هون just in case بهمكم تشوفوا. usually my days انا بكون كتير active، ما بهدى، بكون بالبيت عم خلص كتير قصص، بس حبيت انه for once فرجيكم a relaxing day تكون بالطبيعة how it will be. هلا بدي انطر على الفيس كريم شي 5 دقايق حتى تمتصوا بشرتي مزبوط before I go and put my SPF on. please تذكير مهم، ما تقفوا sunscreen لا صيفية لا شتوية، لا في شمس لا ما في شمس، على طول حطوا SPF لأنه تحموا بشرتكم. you don't age أكتر. it helps a lot. وبلاس انتو عم تعملوا مثل بارير لبشرتكم من كل شي pollution. so ال SPF هو step please again ما حدا يعرف فيها. حطيت ال SPF ونسيت لكم انه كمان جايبه معي اي ليب بوم، سو حطيت ليب بوم على الشفافه حتى نكون هيك everything is cool. ورح احط هلا هاند كريم اللي رح اعمله. هلا صارت الساعه 10:05 سو تروقت على رواق. استمخيت انا وعم بشرب الشاي، كنت عم شوف شوي الواتساب. على فكره وقت اكون انا بالطبيعه ما في سورس للكهرباء غير الموتور اللي بدوروا البابا عشيه، بندوره ساعتين 3. سو بنتبه كتير منيح انا كيف عم بستعمل تليفوني. سو شيكت الواتساب. هلا رح اعمله بما انه هذا بعمله انا شيء بحياتي اليوميه. اذا حطيتوا الفلوجز تبعي انه انا بصلي اول شيء بالنهار الصبح، لانه الصلاه بحسها بتعطيني انرجي حتى اكمل بقيه نهاري. سو هذا هو اللي رح كون عم بعمله اجين. هلا الساعه صارت 10:06 دقائق، رح كون عم ضبطي الاغراض اللي قدامي. بلش صلي بحكيكم من بعد ما اخلص صلاتي. و بليز يمكن في عالم ما معها وقت تصلي ساعه، نص ساعه، ثلث ساعه، بس أنا شور إنه كل واحد منكون معه وقت يصلي بإيده على وجهه أو يوحد ربه. سو اتليست الله اللي عطاكم 24 ساعة بالنهار، خصصوا له اتليست دقيقة، دقيقتين، 5 دقايق قد ما بتقدروا كل يوم. قولوا أنا بدي أعمل أفت شوي زيادة، وما بتعرفوا حالكم بعدين ما بتصيروا. anyway رح كون عم صلي هلا بعدني مخلصة صلاتي. هلا الساعة هالقد 10:59 دقيقة، يعني 11 دقيقة. رح فرجيكم هلا بس قوم من الخيمة كيف صارت الخيمة مرتبة، لأنه إذا بتعرفوني هلا صار وقت الكافي. هيدي هي خيمتي، هي مزبطة، شايفين هون رح أعمل لكم زوم إن. أوكي هون بعد شوي بتكون عم بعمل ضفيرة يلي هن هلا جر صح؟ سو خلينا نسكر على قليلة تما يخلي حشرات على الخيمة. وهلا عن جد وقت الكوفي. واحدة ونص. هيدا هو وقت غدا، بس وقت تكونوا قاعدين بالطبيعة وكل شي بتعملوه انكم بتاكلوا كل الوقت من اجل الغدا تقريبا للساعة 4. هلا انا قاعدة غير اريا لانه بعدني عم بقرا فوق. افرجيكم. اوكي سو فوق مطرح ما نقعد اوكي عم يلعبوا ورق
اوكي you cannot see them. وانا خيمتي اللي هونيك في فوق اولاد عم يلعبوا ماني قادره اركز على القرايه، فقلت انا بقعد هي وبقعد بقرا على رواق. رح فرجيكم بس ماما تعمل الغدا. I'm drinking a lot of water. So far it's a very chilling day. يعني وقت قعدنا تحت نشرب النسكافيه قعدنا لايك ساعة وشوي، وهيدا أحلى شيء إنه بتقعد تشربوا الكافي على رواق. تعلمت إنه أجيب معي الترافل ماج وقت أكون مخيمة، لأنه أنا بحب مزبز بالكافي وبالطبيعة دغري بتبرد وما في مسرح تحت أرجع أسخنها. سو هيك I will drink it لآخر نقطة a warm coffee and I enjoy it. رجعت على الخيمة وراحوا الولاد من فوق الخيمة فاينلي، يعني ما في صريخ فوق راسي. رح كون عم بعمل ضفيرة هلا لأنه أجان حتى أنا مات على ضفيرة، هو اللون كتير حلو بس كل شي مات ما بيضاين مثل كأنكم حاطين the normal أو the glossy ones. سو كنت عارفة حالي إنه بدي أوصل على مطرح ماطي ضفيرة وبدي أضطر أعملهم. سو already حضرت حتى أعمل بوز فيرني لون كتير حلو. it's a hot pink. رح فرجيكم اللون إذا فتحت معي بإيد وحدة. أحسن خليها تفتح بإيد وحدة. شفتوا؟ اوكي anyway هيدا هو اللون يلي I'm going for. it's a hot pink. هو من ألما. رح لكم شو رقمه 178. سو هيدا من الألوان يلي عن جد I really like من ألما، وبيضاين منيح مش عاطل. وألما is like the cheapest one of the cheapest nail polish brands. ما قلت لكم هلا رح اعمل ضفيره، ما رح اكون عم صور لكم، ما في مطرح تحت لا الكاميرا تحت اعمل بوز فيرني مثل عالم الخلق، بس وقت اخلص اكيد I'm gonna show you ضفيري كيف طلعوا. ايه وباي ذا واي قبل ما اعمل ضفيره اول ما قعدت هون بالخيمه طلعت على الانستغرام وحكيتكم ستوريز. سو ناطر ستوريز حتى يطلعوا بعد في ستوري وحده ما طلعت سلمت عليكم، لانه بنتبه كثير منيح كيف بدي استعمل تليفوني، فقلت اتليست بطلع بسلم هي عليكم هيك على السريع وبحكيكم وبخبركم انا رح اعمل ضفيره. هلا بس خلص اعمل ضفيره رح فرجيكم اياها هون على الكاميرا وبكون اوريدي فرجيتها انا عندي على الستوريز. اخذت وقت تعمل ضفيره. هلا انا وقت اكون بالبيت بيكون معي وقت قليل حتى اهتم بحالي اذا بدي لاحق على كل شيء، وانا بحب انه استفيد من وقتي للماكسيموم. سو يعني بزرق حالي بكل شيء بدي اعمله. سو يوجولي ضفيره بياخذوا معي اراوند نص ساعه 40 دقيقه to do them. اليوم اخذوا معي ضفيره around an hour to do them. هذا هو اللون. I absolutely love this color. اوكي سو كتير بحبه لهيدا اللون. it's vibrant, it's summer, it's everything. هلا الساعة رح تصير almost الساعة 4 بعد شوي ماما رح تبلش تعملنا الغداء. by the way نحن بنحمل معنا كل شيء what we have regarding camping essentials وهالقصص. نحن قلنا سنين بنخيم شو كل سنة بنجيب قصص زيادة. هالسنة ما جبنا شيء لأنه أسعار نار بس كتر خير الله. عنا كل شيء we need. So far it's very relaxing day. بحب اجي هون وخيم لانه again I get to chill and not to do anything. اكيد I'm gonna be having a second cup of coffee يمكن third cup of coffee لانه I can chill today. ما أعتل هم انه اذا طولت السهرة على بكرة عندي وعي وعندي كذا. I have nothing which is again كتير بحب اجي لهون على الطبيعة. غير انه ما بنحضر اخبار، يعني بنقطع الاخبار which is amazing للاخبار عنا بلبنان كل يوم اسوأ من يوم. تاني شي again I'm free وقت لإلي. تالت شي نومي بالطبيعة، توعوا بكير على صوت العصافير. هلا اليوم وعيت على صوت ولاد اللي كانوا عم يلعبوا فوقي اللي كل وقت عم يجوا يلعبوا فوق خيمتي، بس انه يوجلي توعوا على صوت العصافير او الشمس تضرب شوي خيمتكم. هذا شعور كتير حلو and I love that. A lot of people hate that. I personally love that للماكسيموم. صار معي هلا شيء كتير مهضوم. الولاد رجعوا تحت يلعبوا فوقنا سو فيك تسمعوا الصوت.
the cutest one يلي عمرها شي 4 سنين اجت قربت فوق خيمتي، سو الطريق دغري فوقي. قالت لي مدام نعم. قالت لي انت كتير حلوه. was like عن جد I felt so special. وهي البنت كتير طيبه. قلت لها انت كمان كتير حلوه. so this only happens وقت تكونوا انتم مخيمين. بلشنا تحضير للغدا. بالاحرى الماما بلشت تحضير للغدا. جربوا احذروا شو معقول يكون الغدا اليوم. الله يخلي لكم اماتكم كلكم، بس ما بظن في حدا عنده ام مثل امي. يعني نحن بالطبيعه اوكي بالطبيعه، والماما قاعده عم تعملنا فلافل. طلع اول فوج اوكي، ناطرين هلا يطلع الباقي. وليكوا قد ايه جايبت لنا تعملنا فلافل. يعني فلافل تبع الماما سوبر طيبين، يعني ما حدا ضايقهم لما قايلين عنهم انه اطيب فلافل، ولانه بتعرف نحن كثير بنحبهم. عملت لنا اياهم خصوصي حتى ناكلهم نحن اليوم. كنت عم باكل عروسة الفلافل وعم بشرب معها بيبسي، وبيحكي لي دليفري جايد حتى يقول لي انه انا في عندي شيء بعتين لي في 22 يلي هو فروم لاجون. لاجون ان كيس ما بتعرفوا شو هو الشعار تبعه هو النيتشر. سو النيتشر رح كون عم بعمل هلا الانبوكسينج على الستوريز. سو اذا انتم عاملين لي فولو على انستغرام يو جيت تو سي ات اول باول. اذا مش عاملين لي بعد فولو على انستغرام بخانه المعلومات تحت في كل الانفو عني. go there and follow me. I'm always active على الستوريز. so بس خلص الانبوكسينج وصوروا على التليفون رح فرجيكم شو وصل لي من عند لاجون. والكيس از فيري هيفي على فكره. وقت اعطاني اياه دليفري جاي ما كنت متوقعت. اوكي شفتوا كيس كبير بس ما كنت متوقعته انه هالقد يكون معبى. so I think there's a lot of products بقلب هيدا الكيس. صراحة this is a very generous package. مكتوب عليه هون naturally Lebanese. كنت معربتهم وقعوا. anyway by the way هذا الفيديو is not sponsored لا by لاجون ولا by Field 22. none of my videos are sponsored. وإذا بيوم من الأيام وصلت لمطرح كان الفيديو تبعي sponsored رح تعرفوا من أول كم ثانية بالفيديو. بس لأنه again أنا اليوم خيمة وصل لي هيدا الفيديو هيدا الباكج سوري بهيدا النهار. I'm showing you everything. عن جد كتير الباكج is generous. وعن جد thank you لاجون. لمحة سريعة عن لاجون. it is a new Lebanese brand that's affordable. صوت الولد أعلى من صوتي بس anyway this is a new Lebanese brand that's affordable. فيها natural extract بنفس الوقت it's paraben free, it's silicone free and it is colorant free. اللي بيعطيني شيء سبيسيفيك لإلي لأنه أنا شعري ناعم. بيعطيني شامبو خصوصي لنوع شعري للشعر الناعم، شامبو لكل أنواع الشعر، بلسم للشعر الناعم، بادي لوشن، شاور جل اللي هو هيدا اوكي، 2 deodorants اللي هم هيدول اوكي. وبعد في بالكيس هاند سانيتايزر اوكي ما عم يعمل فوكس عليه بس anyway. واخر شيء بالكيس في ايرول اون. عن جد this is a very generous package again. I repeat again and again. كثير حبيت الباج اوكي. so ما بعرف كيف بدي سيعه بقلب الخيمه. الخيمه مليانه اغراض. اذا حاضرين الفيديو تبعنا شو حاطه بخيمتي رح تعرفوا بخيمتي مفوله. بس اجان وقت اصير بالبيت بوضع طبيعي في اتحمم لانه هون ما رح اتحمم رح غسل غسيل على السريع. رح كون مجرب هول البرودكتس. سو اعملوا لي فولو على انستغرام لانه رح تعرفوا الفيرست امبريشن وقت استعملهم. وبعدين بعطيكم لايك هيك بريفلي ريفيو عنهم. وهون على يوتيوب موست بروبلي بجمع كل البرودكتس اللي بجربون اخر فتره بعطي عنهم سبيد اب ريفيوز كلهم سوا. واذا كانوا البرودكتس كتير منيح most probably رح بتشوفون عندي كمان بفيفورتس فيديو. هيدي تاني كباية كافيين بس هالمرة كابوتشينو. وصل لي ايميل اوكي. هالمرة كابوتشينو it's not a black coffee. الله ينور عليك. ثانك يو ريبيكا. سجلي عندك بهرنا مش نحط التليفونات على الشارجر. والله بيزيكلي عم بعمل 3 كباية كافي هلا.
خلوني اشيل هيدا عن راسي لانه صرت بالخيمه صرت دفى. هلا الساعه على قد 12 الا تقريبا 10 دقايق. اهلي رح يطفوا الموتور اذا سمعينه بالباك جراوند. انا في عندي ضو بالاوضه، مش بالاوضه بالخيمه. بريفلي شو صار بتوين ثالث كوبايه كوفي وهلا هو انه 1 رحنا عملنا ماشي شي 3/4 الساعة. رجعت اتعشيت، شفتوا العشاء وشو كمان في شي بعد بس نسيت. ايه عملت اديتنج للتيزر تبع الفيديو طبعا بده ينزل على بكره عندي على يوتيوب. حطيت عنه الانفو وهول القصص كلهم. سو تليفوني والباور بانك اولموست مشرجين على الاخر. this is يعني بهذا الوقت سقعة كتير so that's why كنت لابسة هيك وحتى هيدي على راسي تحت دفى للماكسيموم. غسلت وجهي، فرشت اسناني كمان وفتت اخر مرة على التواليت حتى ما اضطر فوت بالليل. بس معك لينكس معك كل شي just in case اضطريت روح على الحمام بالليل. هلا انا ما رح نام دغري لانه for some reason وقت طفي هيدا الضوء بكون completely بالعتمة، مع انه انا بالبيت بنام بالعتمة بس هون I cannot sleep. so بضلني واعية اتليست شي ساعة. اللي عملته انه انا وينو اوكي في عندي 2 فونز. في واحد من هول التليفونات عاملة عليه داونلود لفيديوز عن يوتيوب so I can watch them offline. على يوتيوب دغري ماشية فيه حط كل فيديو تحت الفيديو بتلاقوا كذا كبسة، في كبسة للداونلود تعملوها داونلود على الواي فاي وهيك فيكم تحضروا هذا الفيديو over and over and over again بلا ما يكون في انترنت كونكشن او بلا ما تصرفوا من الانترنت كونكشن. سو عامله هذا الشيء، عامله داونلود لشي 7 فيديوز. كل فيديو هو around نص ساعة. سو I let them play كل الوقت على ضوء كتير خفيف ونفس الوقت I try to sleep و بتاخد معي وقت. هلا اللي رح اعمله انا رح اكون عم بغير تيابي، البس البيجاما و I'll finish the vlog معكم من بعد ما اخلص لبس البيجاما. انا لبست البيجاما وهلا مغطية بالحيف وبحرم، وفي حال سقعت في الكابيشون حطيته ضيعت. هلا بلاقيها يلي كنت حطتها على راسي بحطها وبتدفى. وفي حد جاكيت يلي هي جاكيت اكشلي للثلج، وفي حد كلسات صوف. انا اوريدي لابسه كلسات عادي ولابسه بيجاما بتدفى واجانا مغطيه بالحيف وبحرم. على التليفون يلي عامله عليه داونلود للفيديوز مثل ما فسرت لكم عن يوتيوب كمان في عليهم لعبتين هن بيركزوا على دقة الملاحظة، سو بيتعبوا لي عيوني ان كيس بدي العبهم وهيك بخفى. لحظة اذا بحط ايدي ما تحت تقدروا تشوفوني. اوكي خليني اظبط شوي الضوء. اوكي صرنا احسن اي ثينك. حطيت لب بوم او هاند كريم قبل ما نام، وحطيت الهاند كريم حطيت منه على اجريش. اليوم مش اليوم من كم ساعة اجى حدا عم بيركب خيام فوقي في معهم ولاد، سو موست بروبلي الليلة رح احضر كل الفيديوز اللي عملتهم داونلود ورح العب كتير جيمز وما رح اقدر نام. منيح معي باور بانك اتليست برجع بشرجها. انا اجان حاطه التليفون على اخف ضوء ممكن تحت ما يصرف كتير ضوء، ما يصرف كتير بطارية مش دورة ركة ركزي. anyway حاسة حالي اليوم كأنه I didn't vlog at all. يمكن لأنه it was a relaxing day، مش إنه مثل الفلوجز اللي أنتم معودين تشوفون عندي. usually بالفلوجز اللي أنا مصورتهم قبل بيكون a very busy day، so على طول حامل الكاميرا ومعجوقة. اليوم no it was relaxing بصراحة. I so did enjoy this day. إنه بحب هون لأنه عن جد it is relaxing. على مهلي شربت النسكافيه، على مهلي عملت ضفيري، على مهلي قعدت اقرا الكتاب اللي انا بحب اقريه، قعدت ضحكت عليهم انهم عم يلعبوا ورا او كل هول القصص. سو اجان حسي حالي I didn't vlog at all، بس يمكن وقت اجمع الكليبس مع بعضهم يطلع الفيديو سوبر طويل. anyway
إذا حبيتوا هذا الفلوج حابين تشوفوا مني فلوجز بالمستقبل ما تنسوا أكيد تعملوا لايك للفيديو تتركوا لي بخانة التعليقات تحت your comments وأكيد تشاركوا هذا الفيديو مع رفقاتكم تبعتوا اللينك. دايما بحب لكم إنه your comments your likes و your shares أنا كتير بقدرون هني بياخدوا معكم ثواني بس بالنسبة لي they help a lot my videos and my channel وأنا من قلبي بقدر مساعدتكم. كمان إذا حبيتوا هذا الفيديو حابين تشوفوني أكتر بالمستقبل وتحضروا كل الفيديوز اللي أنا بطلعهم وما تقفوا ولا أي فيديو ما تنسوا تعملوا سبسكرايب على الشانل تبعي وتحت كلمة سبسكرايب رح بتلاقوا جرس ضغطوا جرس وتبسوا على all notification تا دايما يوصلكم معلومات من يوتيوب كل مرة بطلع فيديو جديد. أنا كل نهار خميس دون استثناء عندي نيو يوتيوب فيديو ما بقى في ولا أي خميس. الفيديوز طبعا نهار الخميس أنا بطلعهم مثل هيدا الفيديو فلوج أو اللي أنتم معودين تشوفون usually عند البيوتي بلوجرز كريفيوز كفيرست امبريشن كجيت ريدي وذ مي كتير قصص related to beauty و sometimes إذا ضويتوا الجرس رح يوصلكم notification نهار السبت أنا طلعت another يوتيوب فيديو وعم جرب آخر فترة عن جد كل جمعة طلع لكم الأكسترا فيديو نهار السبت يعني يكون عندكم 2 فيديوز. الفيديوز تبع نهار السبت هن فيديوز أكتر واقعية وعم بعلمكم كيف يكون تكونوا شخص أوعى regarding الميك اب regarding using makeup and regarding buying makeup وتكونوا customer أذكى أنتم عم تشتروا new products. إذا حابين تشوفوا القصص كلهم جاست تبصوا على all notification ودايما بصير يوصلكم معلومات أول بأول بس طلع الفيديو. وإذا حبيتوا تشوفوني أكتر يعني كل يوم فيكم تعملوا فولو على انستغرام وعلى تويتر بس أخص شيء على انستغرام لأن كتير أكتف هونيك على الستوريز فرجيكم توتوريال get ready with me يعني بحط موسيقى بعمل ميك اب تبع قدامكم بتشوفوا unboxing especially إذا كان عندكم حياة للسؤال أنا دايما موجودة على الدي أمس حتى أجاوبكم قد ما في جرب ساعدكم. كل المعلومات الخاصة فيه بتلاقوها بخانة المعلومات تحت بالإضافة لكتير فيديوز أنا عملتهم بيعلمكم أكتر عن الميك اب بيخليكم تكونوا شخص أوعى regarding الميك اب. وإذا وصلتوا لهذا البارت من الفيديو بليز اكتبوا لي بخانة التعليقات تحت شو هو your favorite part من هذا الفلوج تعرف أنكم وصلتوا لآخر لحظة من الفيديو. أشكركم من قلبي أنكم عم تحضروا ماي فيديوز لآخر. I love you all من الله راد أنا بشوفكم بالفيديو الجاي. باي.